عسلامة، مرحبا بكم على قناة يوتيوب مطبخ التونسي رانا. اليوم باش نعمل مع بعضنا مرقة فندق الغلة. يلا نشوفوا الطريقة مع بعضنا كيفاه نحضر ال farce نتاعنا. نقليو شوية بصل، نزيد نقص عليه سنة ثوم، نزيدوه السكالوب نتاعنا، نخليوه يتقلى شوية، نفوحو سكالوب، فح دجاج، فلفل اكحل ورشة ملح، نخليوهم يتقليو شوية. توا نزيدوهم معدنوس. هكا حضرت الصوص نتاعنا نتاع ال farce. توا نحضروا الخضرة نتاعنا: قرع بوتزينة، بدنجال، فلفل، بطاطا. البطاطا سمطها شوية في الماء. توا حضرنا ال farce نتاعنا، رحيت سكالوب، زدت عليهم بطاطا مسموطة وزدت لميتهم بعظمة. هذه الصوص نتاعنا sauce tomate عادية. هكا حضرنا المرقة متاعنا باش ندخلها لل four على 170 درجة. حضرت المرقة متاعنا. قبل ما خرجتها من ال four بدرج عملت لها رشة جبن من فوق. ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقة.